20 ايه يا هانم؟ قلت لك 20 جنيه. ليه؟ نجيب بيهم رز. تجيبي ايه؟ اوه قلت لك رز يا اخي. ب20 جنيه عليا؟ ليه؟ هنفتح محل فتة؟ هنسرح بعربية كشري؟ يا سلام عليك يا صفوت، هو انت الواحد لما يكلمك ما ياخدش منك غير التريقه؟ امال ايه اللي ب20 جنيه رز؟ اصلهم مش لينا احنا كلهم. امال مين؟ لينا احنا ب10 وماما عاوزه منك 10 جنيه سلف تشتري بيهم لنفسها. وهي بقى اللي شارت عليك الشهرة دي. ايوه، البلد فيها ازمه رز وكل ما ابعت البنت تشتري يقولوا لها مفيش. ولما مفيش منين هتجيبوا الكمية الكبيرة دي؟ ماما مش حاطه ايدها في الميه البارده زيك. فضلت تدور هنا وهنا لغايه ما لقيت واحد يريحنا ويجيب لنا اللي احنا عاوزينه. بكام؟ قصدي يعني بسعر كام؟ انا عارفه، ماما هي اللي اتفقت وياه. ضروري طبعا يرفع السعر شوية. طبعا، مش في ازمه. والله انا لو من التجار والاقي قدامي زباين فجعانين زي سيادتك والست مامتك، مش بس اعمل ازمة، ده انا ابيع الحباية الواحدة بقرش سعر. قصر الكلام، هات الفلوس. فلوس ايه؟ عالي عليه. الدنيا مش هتخرب لما نقعد لنا كام يوم من غير رز. يا نهار زي بعضه يا صفوت، نقعد من غير رز ازاي؟ ليه لا؟ هو مش كله نشا؟ كله بطاطس، مكرونه، قلقاس، لازم رز يعني؟ بلاش الكلام اللي لا يودي ولا يجيب ده، وحياتك قوم هات لنا الفلوس احسن ماما زمانها جايه يا صفوت. قوم انت هاتي لي اكل، انا راجع من الشركه هلكان على الاخر. حاضر هجيب لك تاكل، استنى بس اما اشوف مين اللي على الباب. مين؟ ماما. جرى ايه يا عليا؟ انا مش قايله لك اول ما جوزك يرجع من الشركه تجيبي الفلوس وتيجي على طول؟ يا مساء الخير يا سي صفوه. مساء الخير يا حماتي. ما تدخل يا الدلعادي. الله، هو في حد معاك يا حماتي؟ ايوه، طب الجدع بتاع الرز إيه؟ اعمل ايه؟ مش احسن ما نتاخر وما نلاقيش؟ ما تدخل يا ابني.